اليوم حلقتنا كالعادة متميزة ولكن شوي حساسة وغريبة. موضوع اليوم كثير مهم وبيخص فئة كبيرة من الناس الموجودة في أوروبا أو اللي عم تجي على أوروبا أو اللي عم تفكر تجي على أوروبا. فتح لي مخك، خليكن معي لأنه هذا رح يكون حلقة اليوم. اليوم رح نحكي عن صراع او عن مشاكل ما بيعرفها غير اللي ساكنين باوروبا واللي عم يسمعوا فيها او اللي بيحلموا يجوا على اوروبا، وهي مشكلة جوهرية صار لها بحدود ال50 وال60 سنة ولكن ما حدا تعمق بالموضوع. اليوم رح نحكي كل التفاصيل ونفصل الموضوع كلياته، وهذا الموضوع بيهم كثير ناس بالاخص بالوقت الحالي بموجة اللاجئين اللي عم تجي على اوروبا او اللاجئين اللي موجودين باوروبا، ورح تعطيهم صورة كثير مهمة وكبيرة عن الحياة اللي هون وعن طريقة حياتهم او تعطيهم معلومات كثير مهمه عن الحياه والتفاصيل اللي موجوده هون. اذا انت عايش في دوله من دول العالم الثالث بيكون مثلك مثل هالشباب عنده حلم يطلع على امريكا ياسس ويبني مستقبله، او يجي على اوروبا ويبني مستقبله ويحقق احلامه بشكل عام، لانه الدوله اللي عايش فيها ما عنده فرصه فيها يطور او يبني حاله فيها. بعد تقديمك ل5 أو 6 سنوات او مكرس كل وقتك لتقديم فيز وتطلع على دوله من الدول الاوروبيه او الامريكيه، بيجي رفيقك بيقول لك انت محظوظ اجتك فيزا ومن هلا لازم ترتب امورك لانه صار عندك فرصه تبني احلامك وتبني مشاريعك اللي انت عم تحلم فيها. بيجي رفيقك الثاني بيقول لك انت وين راح تروح طالما اللي راحوا من قبلك اليمينيين المتطرفين الموجودين بامريكا وباوروبا عم بيطفشوا اللاجئين الموجودين هني. وهذا الشيء بيرجعنا بالزمن ل50 أو 60 سنه لورا وممكن يكون اكثر، وبنفس الوقت ممتد للوقت الحالي. هاي مشكله كبيره عايش فيها المجتمع الاجنبي اللي في اوروبا او الاوروبيين بشكل عام. وبيجي رفيقك الثالث شو بيقول لك؟ بيقول لك إيه روح يا عمي روح خرب هنيك مثل ما خربتوا هون، لو انتم فالحين كنتوا بنيتي لحالكم شيء هون. رح نعرف السبب هلا. وهون اكيد انت بتقعد بينك وبين حالك بتفكر انت شو بدك تعمل، بدك تروح بدك تضل. المشكله انه ما عندك فرص كثير لتفكر فيها، فاولا واخيرا تختار الشيء اللي بريحك واللي بيكون على اساسه رح تبني مستقبلك. بيوم مشرق وكثير حلو على الشواطئ الفرنسيه، على شاطئ مونيسو موناكو، على الساحل الرائع، ولا بيشوفوا من بعيد سفن قديمة عم تقرب وكل شوي تكتر وحدة ورا الثانية، وبلشت تكتر هي السفن وحدة ورا الثانية تكتر لحتى غطوا خط الأفق اللي موجود على الساحل، لدرجة انه هدول الناس خافوا. هاي السفن كانت محملة بلاجئين هربانين من الحروب ومن الزحام ومن المشاكل اللي كانت موجودة ببلدهم، وهاجمين على الشواطئ الأوروبية وأشكالهم بترعب ونظراتهم بتخوف. ولما نزلوا على الشواطئ بلشوا يخربوا ويدمروا بكل شيء موجود حواليهم. عددهم يقدر ب1,000,000 شخص وزعيمهم واحد قذر وجشع، وقدروا بسرعة يسيطروا على كتير أراضي ويقلبوا البلد فوقاني تحتاني. هاي القصة اللي حكيت لكم إياها هي قصة خيالية من تأليف الكاتب الفرنسي جون غاسباي واسمها معسكر القديسيين. هذا اسم الرواية، تعتبر مؤثرة لليوم هذا بوسط اليمين المتطرف الأوروبي وحتى الأمريكي. مثلا ستيف بانون كبير مستشاري الشؤون الاستراتيجية للرئيس السابق دونالد ترامب كان دائما يوصي الناس يقروا هاي الرواية. طبعا الكاتب عم بيقول بالرواية المشكلة مو بس بجيد هدول المهاجرين، لا بل هو موقف اغلب الناخبين والاعلاميين والمسؤولين المتراخي مع وصول المهاجرين بحجج انسانية لهي البلد. وبتقلك الرواية اللي موجودين اساسا من قبل من افريقيين وعرب مع الحزب اليسار، وتحالفوا هدول الاحزاب مع المهاجرين لاسقاط الحكومات الاوروبية واحدة ورا الثانية. وبتنتهي الرواية بانهيار الحضارة الأوروبية والأمريكية واستبدالها بالشعوب المهاجرة. طبعا هاي مو بس الرواية الوحيدة أو القصة الوحيدة، في عندك مثلا فيلم بسته قناة الBBC بسنة 1990 كمان بيحكي عن طوابير اللاجئين من السودان وأثيوبيا، وعندهم قائد اسمه عيسى المهدي، بيحاولوا كلياتهم يزحفوا سيرا على الأقدام إلى أوروبا. واوعى تفكر إنه الموضوع وقف عن شوية قصص وروايات وأفلام أو بوستات وكليبات. القصة سياسية وأكبر من هيك بكتير، أنه بأمريكا وبأوروبا بالفترة الأخيرة انتشرت كتير أحزاب بتقلك أنه هذا اللي عم بيصير هو مخطط جديد هدفه استبدال الأمريكيين والأوروبيين البيض بناس من أمريكا الجنوبية والهنود والعرب، واسمه الاستبدال الكبير. طيب هلا بتسألني من وين بدأت هاي الحكاية؟ طيب خلينا نعرف من وين بدأت الحكاية. إذا بترجع بالزمن لورا بيطلع معك أنه الحديث بأمريكا
وأوروبا عن تمرد بتقوم فيه الأعراق الثانية على الأوروبيين والأمريكيين هو حديث قديم، وتم استعماله في القرن التاسع عشر لتبرير الحروب الاستعمارية. يعني الأوروبيين والأمريكيين كان لازم يروحوا على هدول الدول ويتدخلوا فيها عسكريا ويحلوا لهم أزماتهم، مثلا مثل الصين أو اليابان قبل ما يروحوا هنن ويوحدوا الشعوب الآسيوية ويجمعوهم ويجوا يقضوا على الأوروبيين والأمريكيين ويستبدلوهم بشعوبهم هن. تقريبا في أول القرن العشرين انتصرت اليابان على روسيا. بتقلي عادي؟ لا مو عادي، لأنه هي كانت أول مرة دولة آسيوية بتتفوق أو تنتصر على دولة أوروبية وبفضل التكنولوجيا. ولهذا السبب صار في تخوف من العرق الأصفر بأوروبا وأمريكا لفترة كبيرة من الزمن. لاحقا وبالحرب العالمية الأولى مات كتير من الناس لدرجة أنه صار في مشكلة سكانية بهاي البلدان. بفرنسا مثلا غير 1.5 مليون اللي راحوا ضحية بالحرب العالمية الأولى، كمان اتنقصت عدد المواليد بشكل مرعب لدرجة أنه المدارس الابتدائية أو صفوف المدارس الابتدائية ما كان فيها طلاب، وكانت تتسكر لعدم وجود طلاب أو أطفال يروحوا على هاي المدارس والأساتذة يدرسوها. وبالسنوات اللي بعد الحرب ولتعويض نقص اليد العاملة اللي بهاي الدول، صارت أوروبا تروح على دول أوروبية تانية وضعها أسوأ منها وتجيب عمال من هديك الدول مثل روسيا، اسبانيا، ايطاليا. وهون تظهر اول ملامح نظرية المؤامرة ضد المهاجرين. بس المهاجرين هون كانوا من دول اوروبية تانية وكانوا بيض مثلهم، ورغم انه نسبة هدول المهاجرين كانت بهداك الوقت ما بتتخطى 6%. وبمنتصف الثلاثينيات طلعوا يا حبيبي هدول السياسيين تبع نظرية المؤامرة وصاروا يقولوا لك انه هذا الشيء او هي الحرب ما هي الا مؤامرة تبرها ملوك وسياسيين للقضاء على الاوروبيين المتحضرين واستبدالهم بشعوب ادنى مرتبة لسهولة حكمهم. وهاي البلاد بعد الحرب العالمية الثانية كانت محتاجة ليد عاملة اكثر من اليد اللي كانت مطلوبة بالحرب العالمية الاولى لتعيد بناء بلادها اللي تدمرت. وقتها كانت السيولة متوفرة والامور بخير. لحد السبعينيات ما كان في مشاكل كتير بين الاحزاب الاوروبية. من فكرة العمال الاجانب كانت الشركات تروح على افريقيا وتركيا وتجيب عمال اقل تكلفة. بس ابتداء من منتصف السبعينيات تغيرت كل الامور. الاقتصاد العالمي عم يتباطأ ودول شرق اسيا صار فيها انفتاح اقتصادي وفاتوا بعزم على الصناعات الكبيرة وصاروا ينافسوا الصناعات الاوروبية والامريكية بقوة. ولهذا السبب صار عندهم تراجع بالانتاج الصناعي وبشكل مستمر وارتفعت عندهم نسب البطالة. وهون مين طلع يا شباب؟ اكيد حذرتوا. هون طلعت الاحزاب اليمينية المتطرفة واستغلت الموقف وتجاهلت كل التغيرات الاقتصادية والجذرية اللي ساووها المهاجرين بهاي البلاد ويقنعوا المواطن الاوروبي وسبب بطالته انه هذا جاره المهاجر اللي جاي من بلاده يخرب عليه ويسبه حتى بغيابه وياخذ مكانه بالعمل، وانه هذا المهاجر الشرير هو سبب كل المشاكل فيها المواطن الاوروبي بالوقت الحالي وهو سبب كل الازمه اللي بالاساس هو ساكن جنبه. ولاحقا زادت الجرعه كثير وصاروا يقولوا الاحزاب اليمينيه ويقنعوا الناس مشكله المهاجرين مو بس اقتصاديه، هي حرب او غزو من نوع جديد والهدف منه مثل ما شفنا بالرواية خرب وهدم الحضارة الأوروبية واستبدال الأوروبيين والأمريكيين بشعوب تانية. بلشت تظهر ملامح نظرية المؤامرة بأسماء وأشكال متعددة مثل الاستبدال الكبير أو هدم الحضارة الأوروبية أو الريبيان يعني تعريب الأوروبيين البيض. بس اوعى تفكر انه المواطن الأوروبي عنده هيك أفكار، لا لا لا. المواطن الأوروبي المسكين عايش ما عنده وقت لبيته وشغلته ورياضة، إذا اهتم بالسياسة بيهتم فيها فقط بأوقات الانتخابات وما بوجع راسه فيها كمان، عايش حياته. هاي أفكار أحزاب يمينية متطرفة وبتحب تنشرها وتقنع الأوروبيين أو المواطنين التانيين يقنعوا بنفس الأفكار ويحاولوا يأيدوهم بهذا الشيء. تستخدم هذا الحكي ضد المهاجرين لحتى يوصلوا على السلطة ويستلموا زمام الأمور، لأنه اليمين المتطرف بيقول لك أنه هذا اللي عم بيصير هو الاستبدال الكبير، هو خطة ومؤامرة من تدبير الحكومات وأصحاب رؤوس الأموال ليجيبوا المهاجرين يدفعوا لهم اجور اقل ويربحوا منهم ويرموا بقى البيض الاصليين بعالم البطاله ويخلوهم بلا شغل ويستبدلوا هذول الشعوب كلياتها بشعوب تانية تسمع الكلام تعودي على المماطله
ومتعودة على الاستبداد. طبعا كل هالكلام فيك تعتبره خطاب تحشيدي تعبوي بيعتمد على التلاعب بالعواطف وركز فيها منيح أكثر مما بيعتمد على أرقام وإحصائيات. عندك مثلا الصحفي الفرنسي إريك زامور اللي بيعتبر من أكبر المروجين والمؤيدين لهاي النظرية، يمكن هلا يرشح حاله للانتخابات ما حدا بيعرف. كل شوي بينطلك بيقلك انه في بفرنسا 7 مليون طفل اجنبي تحت عمر 4 سنوات. بس اذا بترجع للسجلات والاحصائيات رح يطلع معك انه كل فرنسا الاطفال اللي عمرهم تحت 4 سنوات ما بيطلع او ما بيتجاوز عددهم 4 مليون طفل. واذا بتواجهه لهذا الشخص بالتلفزيون او بمؤتمر صحفي وبتقول له هاي الاحصائيات بيقول لك هدول المعاهد كلياتهم كذابين وبيتلاعبوا بالاحصائيات، وهذا الكلام كلياته كذب بكذب. وبنفس الاسلوب بياكد لك السياسي والاقتصادي الالماني زاغين على الاغلب هيك اسمه، بسبب المهاجرين العرب والترك اللي اقل كفاءة عقليا من الالمان الاصليين، رح تصير الامكانيات العقلية للالمان الاصليين اقل بكثير مما هي عليها، لانه بيقول لك ابوك صاحب اللي احسن منك لا تصاحب اللي اسوأ منك. وانه بهاي الطريقة بتكون المانيا عم تدمر حالها لحالها، يعني تدمير ذات، عم تدمر حالها ذاتيا. ولو بيأكد لك هذا الكلام وكأنه جايبه من احصائيات ومن علوم حقيقية وموجودة، ولا وبيحكي بطريقة علمية، مع انه الدراسات والاحصائيات بتنفي هذا الكلام كليا. ليه كشركة بايونتيك الالمانية بتعطينا اكبر مثال اللي طورت احد لقاحات كورونا مع الشركات الامريكية، احد 2 مؤسسينا هن المان من اصول تركية، يعني هن بالاصل اتراك. يعني الموضوع كلياته بالاساس اللعب على الخوف والعواطف. وبعد ما يوصف لك الداء الخطير اللي عم تعاني منه المجتمعات الاوروبية، بيوصف لك الدواء اللي هو واحد من خيارين او من حلين. وبحالة الحركات اللي اقل تطرفا الحبابين اكثر، قال يعني الحل الاول انه نتخلص من السلطة الحالية عن طريق الانتخابات، ونجيب الحركات اليمينية المتطرفة وهي لحالها بعد ما تستلم السلطة بتعرف شغلة مع هدول المهاجرين. وبالحالات اللي اكثر تطرفا بلا انتخابات بلا بطيخ، اصلا هاي الديمقراطية والحقوق كلياتها كذبة بكذبة. وبفهموك انه لازم نحن نستعد لحرب رح تصير عاجلا او اجلا، يعني ما في مهرب منها. وهي الحرب رح تكون بين الاوروبيين الاصليين اليمين المتطرف وبين المهاجرين وانصارهم اللي ما عندهم مشكلة بانه الاغراب يحتلوا بلدهم. واكيد بعد ما تسمع هذا الحكي بتفكر انه ما حدا بده اياك، انت بحد ذاتك مشكلة كبيرة. او مثل ما قال المفكر او الكاتب الفلسطيني ادوارد سعيد، نادرا ما احد يرى الشرقيين او ينظر اليهم، بدلا من ذلك كان المفكرين والمحللين يحللون امورهم واحوالهم لا باعتبارهم بشرا بل مشاكل ويجب حلها. وللاسف لما كان سعيد عم يكتب هذا الشيء او عم يحكي هذا الشيء كان عم يحكي عن تفكير منتشر في الغرب اسمه التفكير الاستشراقي. بس المشكلة الجديدة انه هاي الحكومات عم تطلع على هدول الشباب وعلى هذا المجتمع كمشكلة بدها حل، مو كجيل او مستقبل لهاي البلد. وهدول الناس جايين على اوروبا او اللي عم يروحوا على امريكا هدفهم لا استبدال الامريكيين ولا استبدال الاوروبيين، ولا اصلا فاضيين او بيفكروا بهذا الشيء، لانه ما كان عندهم فرص يبنوا الحياة او الواقع اللي هن كانوا بيحلموا فيه. اجوا على هدول البلاد. واذا عجبتكم الحلقة لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتحطوا لايك، واذا حابب تساعدني وبدك تساعدني شير الحلقة مع رفقاتك وشاركها على الفيسبوك مشان يكون عندنا جمهور كمان بالفيسبوك. ويعطيكم العافية وسلام.